أحب الكلام إلى الله 4: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا يضرك بأيهن بدأت. قال عليه الصلاة والسلام: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس، أحب إلي من الدنيا وما فيها. هالكلمات ال4 تسوى هذا كله عشان تعرف شنو قيمة ال4 كلمات هذه. ليش صارت أحسن من الدنيا مما طلعت عليه الشمس؟ والله سبحانه وتعالى يحبها، بل اختارها على الكلام كله. قال عليه الصلاة والسلام: كل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة. قال أنس رضي الله عنه: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم غصن شجرة فنفضه فلم ينتفض، يعني ما طاحت أوراقه، ثم نفضه فلم ينتفض، ثم نفضه فانتفض، طاحت الأوراق اللي فيه وصار غصن عاري. فقال صلى الله عليه وسلم: إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ينفضن الخطايا كما تنفض الشجرة ورقها. قال عليه الصلاة والسلام: من ظن بالمال أن ينفقه، يعني بخل في المال، نفسه ما قام طوعا يتصدق، وهاب العدو أن يجاهده، والليل أن يكابده، اللي مو قادر على هالأشياء أنه يتصدق أو أنه يجاهد أو أنه يقوم الليل، فليكثر من قولي لا إله إلا الله والله أكبر والحمد لله وسبحان الله. كثر من هذه تعوض لك النقص هناك. شوف يعني حتى الكلمات هذه تكون لك بديل عن بعض الطاعات الجليلة. مو قادر تقيم الليل، مو قادر تتصدق، مو قادر تجاهد، أكثر من هذه ال4. يقول أبو هريرة رضي الله عنه: مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أغرس غرسا، فقال عليه الصلاة والسلام: يا أبا هريرة ما تغرس؟ فقلت: يا رسول الله غرسا. فقال عليه الصلاة والسلام: ألا أدلك على غرس خير من هذا؟ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر تغرس لك بكل واحدة منها شجرة في الجنة. مو قلت لك في البداية خير مما طلعت عليه الشمس؟ إذا كانت الوحدة تعدل نخلة في الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت سبحان الله قال الله صدقت، فإذا قلت الحمد لله قال الله صدقت، فإذا قلت لا إله إلا الله قال الله صدقت، فإذا قلت الله أكبر قال الله صدقت. ثم تقول اللهم اغفر لي فيقول الله قد فعلت، ثم تقول اللهم ارحمني فيقول الله قد فعلت، ثم تقول اللهم ارزقني فيقول الله قد فعلت. شوف المقابل، في البداية الله يصدقك ثم يقول أعطيك ما تريد. بما تدعو الله سبحانه وتعالى أعطيك. قال عليه الصلاة والسلام: خذوا جنتكم، أخذوا أسلحتكم، أخذوا حمايتكم، أخذوا وقايتكم. قالوا: يا رسول الله أمن عدو قد حضر؟ في عدو شيء؟ قال: لا، ولكن جنتكم من النار سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ثم قال عليه الصلاة والسلام: إنهن يأتين يوم القيامة مجنبات معقبات. أيون يوم القيامة هذه الكلمات ال4 قدامكم، من أمامكم، ومن خلفكم. هذه الجنة، هذه الحماية من النار. وهن الباقيات الصالحات. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. لما ترجع إلى الله سبحانه وتعالى سترى عظم جزاء هذه ال4. لا تغفل عنها وانت طالع، وانت داخل في السيارة، على فراشك قبل ما تنام، في أي مكان. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر